شباب يلا صبحي اعترف وخلصني يلا. شباب لك شباب ما تعترف، لا مهلوس واحكي يلا. مين وهي رمزية؟ يا ربي لغيرك لك شباب لحق يطلع الضوء وما كنت تحلم ولا تعترف. يلا شو عليك؟ بضل وش الصبح انا شو فارقه معي؟ عمي ابو حمدي مثل ما عم لك، هو بيحبها كثير وهي كمان بتحبه. لك ينباعوا بالعزا، بيحبها ما بيحبها، بيتجوزوا ما بيتجوزوا، نحن شو دخلنا؟ هلا لا تتعب لي راسي، الله يرضى عليك. عمي مو هيك الشغله. لا تكون عم تحكي عن حالك يا استاذ عرفان. طيب الي شو قصدك؟ ما قصدي شيء. شو بدي احكي لك لحتى احكي لك؟ ما راح احكي شيء. تصبح على خير. لك اي سهرانين؟ بدي فيه بكير على الوظيفه. ايه عمي ابو حمدي. نعم. لا تقول لامي اني كنت سهران عندك. حتى انت يا عرفان صرت تستحي تقول لامك انك كنت سهران عندي؟ يا حيف عالرجال، يا حيف. هلا صرت انا ماني قد المقام. ايه شو عليك؟ لا قوة الا بالله. جمانة. نعم ماما. شو ماما صرتي جاهزة؟ دقيقة ماما بقي لي سطر وبخلص. يلا حبيبتي خلينا نمشي. ايه يلا ماما جاهزة. خلصتي؟ جمانة برضاي عليكي يا أمي، ديري بالك على دروسك وديري بالك على حالك. أمي عم تفهمي شو عم بحكي؟ حاضر ماما خلينا نمشي. يا الله يا الله. صباح الخير يا فوزية. صباح النور، اهلا وسهلا. يا الله يا الله. صباح الخير. صباح الخير حبيباتي، اهلا وسهلا. صباح النور يا عيوني. صباح الخير ابو فوزي. يسعد صباحك ام جمانة، اهلا وسهلا. شلونك عمو؟ الحمد لله عمو. ايه والله الحمد لله. شو ام جمانة راحل عند الجماعة؟ ايه والله بتريد شيء ابو فوزي؟ ايه والله بريد. بدي اياك توصلي لي هالكلمتين لبنتي ام خليل. إيه مو على عيني وراسي، انت بتأمر. تسلمي تسلمي، الله يخليكي يا طيب رب. تسمحوا لي عندي محاضرة مهمة بالجامعة. ايه امي روحي الله يرضى عليكي، لا الله يكون تتأخري. معك. يلا خاطر. الله يكون الله معك. معك. الله يفتح عليك يا رب. ايه ابو فوزي امرني، شو بدك تحكي؟ جمانة ليش عم تهربي مني؟ عرفان أرجوك بعد عن طريقي، طريقك غير طريقي. شو يعني؟ يعني مثل ما سمعت. طيب جمانة اعطيني فرصة، الشغلة مو سهلة مثل ما بتصوري. إذا هيك شغلة مو قدران تواجهها، فكيف بدي أرضى فيك؟ لك يا جمانة أمي ما بتعرفيها، بس أعطيني فرصة. بخاطرك.
يلا انا ماشي، بتريدي شيء؟ سلامتك ابو خليل. الله يسلمك. صباح الخير ام جمانه. اهلين ابو خليل، صباح النور. عايشة عايشة، ليش لهلا؟ اخرني ابوكي. دادي خير، شو في؟ وصاني إلك كم كلمة، لكن شايفة مزاجك معكر مو رايق، ما رح لك اياه. لا مزاجي رايق، احكي. هو يعني قال لي انه اقول لك ولا بلاها. لك لا تقولي بلاها، احكي، خلصيني، فورتيني دمي، احكي. والله بخاف تزعلي مني. عايشة طلعتيلي روحي. يا ستي قال لي قولي لبنتي فوزية خليها تضبضب لها شوي، احسن لا احسن ما اجي كسر راسها. قولي، دادي هيك قال؟ اكيد حدا فتن علي. اكيد خليل وسمارة لما طلعوا من الفيلا راحوا لعنده وشكوني. يا فضيحتي، يا مصيبتي، يا فضيحتي، يا مصيبتي. خليل ولا خليل؟ نعم ماما. نعم ماما. خير، ليه صوتك طالع من الصباح؟ قلي لشوف، شو حكيت له عني لجدك؟ ما حكيت له شيء. احكي الصدق احسن لك. ها صدقيني ماما، حكي عادي. حكي عادي؟ لما دسيت علي قدامه وبكيت وترجيته يجي يبهدلني، احكي صدق هيك ولا مو هيك؟ صدقيني هذا الحكي كله اللي عم تحكيه ما صار. ما صار ما؟ واكيد ست الحسن والجمال بكيت قدامه وحكت علي وانت ساكت. صباح الخير فوزية هانم. او بتحبي اقول لك بونجور ماما؟ لا، قولي جود مورني، موضة اكثر. بعدين شدي هالحنك، شدي. حاضر ماما. ايه ست الحسن، شو حكيتي علي قدام دادي لما اخذك المستيو تبعك لعنده؟ Qu'est-ce qu'on a dit chérie? Rien. On n'a rien dit. لك شو عم تبربر بالفرنساوي؟ اكيد عم تسبني. الله لا يوفقك، الله لا يوفقكم كلكم. بسيطة، انا بفرجيكم. الو، لك يا اخي سكر، انا طالبه بالاول. قال ركبوا مقسم تاني. قال ردي الفت خانم، ولك ردي، لساتك نايمه؟ ان شاء الله نومه اهل الكهف. ليش عم تطلعي فيني هيك؟ شمتانة فيني مو؟ العفو يا فوزية خانم، أنا ما بيطلع بإيدي إشمت بقطع لحتى أشمت فيكي. لك أنت طول عمرك بتغاري مني. أنا بغار منك يا أم خليل؟ شو عليه، الله يسامحك. ولك أنا بعرفك منيح، طول عمرك بتغاري مني. تتذكري لما الله عطانا واشترينا هالفيلا شو قلتي لي؟
لما بتتذكري شو قلتي لي لما قلت لك تعالي عايشة تعالي واشتغلي عنا العمى، اصفريتي واخضريتي واحمريتي وكنتي رح توقعي. شو نسيتي ولا بتحبي ذكرك؟ ايه الله يرحم امك يا فوزية خانم. شو قصدك؟ شو قصدك عايشة؟ ما قصدي شيء ابدا، ما قصدي شيء، الله يسامحك. عيوش حبيبتي عيوش، الله يخليكي ما تزعلي مني، لا تزعلي مني، أنا عصبية وبيطلع خلقي أوام، وشفتي خلي شو عم يعمل فيني، عم يجنني بجوازته، ما شفتي مرته، ما شفتي كباشة، ما شفتي موديلة، ما شفتي لبسة، الله يخليكي لا تزعلي مني، نحن رفقات من صغرنا، رح نضل رفقات، ما هيك عايشة؟ معلش ما بقول لك غير الله يسامحك. عن اذنك عندي شغل بالمطبخ، بدي اجلي واطبخ واحضر الغداء. اذنك معك. يو شو مأنزعة، عايشة مأنزعة ورح تموتي مأنزعة. اي والله أنا مو هيك مأنزعة.